والله انا ماني متاكد صراحة، بس اعتقد الدوري. دوري. جواب نهائي. جواب نهائي. يا دارا دوري فينا. دوري، عصفور الدوري يا زلمة معروف وين ما كان. مو عندنا هون. ما في عصافير. لا اسم ثاني يمكن. الدوري الجواب صح. الدوري هو هالعصفور الصغير اللي بيعيش بين البيوت، بيبقوا هيك رفوف بيعيشوا بين البيوت وبيعملوا ضجيج صباحي باكرا بصحوا الناس. رح منتابع مع الاخ بدر من الكويت، ولكن بدي اذكركم انه فيكم تدخلوا على website ال MBC، فيكم تلعبوا بالنسخة الالكترونية لمن سيربح المليون، وتربحوا ايضا جوائز قيمة بالاجابة على الاسئلة. منتابع مع الاخ بدر ولكن بعد الوقفة الاعلانية، خليكم معنا.